معلش. سبحان الله، نبع يا اخوان، ما شاء الله. سبحانك يا رب، سبحان الله، سبحان الله. ما شاء الله، سبحان الله. ديروا 22 ديسمبر 2018، خط القصيم يا اخوان. سبحان الله، نبع يا اخوان. سبحانك يا رب، لا اله الا الله. يا شهيل يا بلبل، سبحانك يا رب. في الصحراء نبع يا اخوان، سبحان الله، لا اله الا الله.